تركوا لنا الكثير ورحلوا، تركوا إرثا عظيما وتراثا زاخرا وعادات وتقاليد أصيلة تربطنا ببعضنا البعض وترسم لنا مسارا مضيئا إلى دروب الأمان. سراي بدر بورسلي هو شاعر وكاتب وإعلامي كويتي، ولد بمنطقة شرق وسط عائلة متذوقة للشعر، وبها كثير من الشعراء أبرزهم خاله الشاعر الشهير فهد بورسلي. تنقل في طفولته ما بين المرقاب وجبلة والشامية والروضة وأخيرا مشرف. اشتهر من خلال الشعر الغنائي، ومن أشهر أغانيه الأغنية الوطنية وطن النهار. حصل على شهادته الجامعية في الإخراج التلفزيوني من الولايات المتحدة الأمريكية، وعمل في تلفزيون الكويت لأكثر من 20 عاما. استطاع بدر بورسلي أن يحتل موقعا بارزا على خريطة الأغنية الكويتية والخليجية، وفي مرحلة مبكرة من الستينات وقد اقترنت قصائده بعدد مرموق من نجوم الأغنية الكويتية والخليجية على حد سواء، ومنهم على سبيل المثال لا الحصر، كل من عبد الكريم عبد القادر وغريد الشاطئ ومحمد عبده ومصطفى أحمد وعبد الله رويشد ونبيل شعيل ونوال وغيرهم الكثير. استطاع بدر أن يشرق في سماء الأغنية، وقد اقترن حضوره مع كبار المؤسسين في الفن الخليجي، واليوم حينما تذكر الأغنية الكويتية والخليجية يذكر بدر كترسانة للمفردة الشذية، فأصبحت المفردة الكويتية الشعبية سهلة عند المتذوق العربي. مسموح يلي قدم مجموعة من التجارب الشعرية في الستينات ومع عدد من الكبار، اعتبارا من الفنان سعود الراشد إلى نجوم جيل تلك المرحلة، حتى جاءت تجربته في مطلع السبعينات حينما دفع بقصيدته غريب إلى الملحن الدكتور عبد الرب إدريس ليضع بها كل أحاسيسه الجياشة، ويقدمها الفنان عبد الكريم عبد القادر الذي بدوره وجد ضالته المشهودة لتدفع تلك الأغنية باسم بدر بورسلي إلى فضاءات أبعد. أمشي وقلبي حزن أمشي، أمشي وقلبي حزن أمشي، أشكي وطربكم دايما ببجاي ببجاي ببجاي. أمشي وقلبي حزن أمشي،
لقد استطاع هذا الشاعر الكبير أن يجول بنا في فضاءات الكلمة ويرحل إلى فضاءات كلما بلغنا أحدها أدهشتنا ودفعنا للتحليق إلى فضاء أبعد وأشمل، وهو لا يتردد عبر مشواره في أن يتعاون مع الأجيال بمختلف اتجاهاتهم واحتياجاتهم. لم ينغلق على نفسه وعلى مفرداته، فكان أن شكل تعاونياته سواء على الملحنين أو المطربين، كما شكل المضامين التي قدمها والتي تظل دائما مقرونة بالثراء والعمق والقيمة. ومثل ذلك النهج كان بمثابة المدخل لأن يطرز اسمه بحروف ناصعة في ذاكرة ووجدان المستمع الخليجي والعربي على حد سواء، متجاوزا أن يكون شعره مجرد حرفة إلى عشق وهوى وإبداع. إنه بدر الإنسان والشاعر الإعلامي، والذي يدهشك ببساطته وعفويته ورصانته، وأيضا بسخاء الأحاسيس التي يطل بها وتطل بها أغانيه الخالدة. وهكذا هو شأن المبدعين الكبار. أكو أحلى من الكويت، أكو أجمل، أكو أغلى، أكو أبهى من الكويت. الله يا شعب الكويت، أكو أجمل بعد من أهلي وناسي. هذا هم يا سامعين، هم تاج راسي. أكو أحلى من الكويت، أكو أجمل، أكو أغلى، أكو أبهى من الكويت. الله يا شعب الكويت، من توقف في عطانا، شوفوا بس من هو معانا. الأمير ويا ولي عهده معانا. أكو أحلى من الكويت، أكو أجمل، أكو أغلى، أكو أبهى من الكويت. الله يا شعب الكويت.